class هو للأولاد من عمر 3 ل 6 سنين، وهو مثل introduction لعالم الموسيقى. بيتعرفوا على الأصوات، بيتعرفوا على كل ال instruments، بيتعرفوا على أسامي النوتات، كل نوتة كيف it sounds like. بنقدمهم بطريقة شوي playful، إنه to be like games، لأنه بالآخر الولد همه يلعب أكثر من إنه يتعلم. ف أكثر شيء هو معروف ب Little Music House إنه ال student بيروح لل percussion.